على مقربة 5 دقائق من بشارشيا مشياً على الأقدام تجد نفسك أمام هذا الجدار الذي يخفي كنوزاً تاريخية. إنه بيت سفرزا. قد بني البيت في القرن 18 الميلادي من قبل عائلة كلوجو النبيلة والمشهورة بنضالها من أجل حصول البوسنة على الحكم الذاتي داخل الإمبراطورية العثمانية، ليصبح فيما بعد ملكاً لرجل يدعى سفرزا والذي تزوج بنتاً من عائلة كلوجو. ينقسم المنزل إلى سلاملوك، أي قسم عام خاص بالرجال حيث تم استقبال الضيوف وعقد الاجتماعات المختلفة، وحرملوك، أي قسم خاص بالنساء. بعد تحويل البيت إلى المتحف في الستينيات القرن الماضي، بدأت الشرفة الأرضية في حرملوك التي تسمى حياة تستخدم لأغراض أخرى. Hayat koji za nas je jedna prirodna bina, pamti mnoge predstave, zatim snimanja i koncerte Sevdalinke i mnoge druge programe, tako da je ona uključena u sve festivale koji se dešavaju u našem gradu već čitav niz decenija. إضافة إلى تأثر العمارة البوسنية بالعمارة العثمانية، تتحدث أقسام البيت وأجزاؤه عن تأثير اللغتين التركية والعربية على اللغة البوسنية، إذ يسمى هذا الدولاب الدائري جاكما دولاب، وكانت وظيفته تقديم طعام للضيوف من أجل تجنب الاحتكاك بين الرجال والنساء، كما سميت هذه الشرفة العليا قمرية. فضلاً عن المدخل الرئيسي الذي يفصل بين القسمين، كان صاحب البيت يستخدم الممر الذي يسمى ما بين للعبور بينهما في ظروف معينة. Dakle, za mene je mabein riječ koja na arapskom jeziku znači nešto između. Ovdje se radi o internom prolazu između dva dijela, odnosno između selamluka i haremluka. Kažem interni jer uglavnom ga koristi vlasnik kuće da iz svog porodičnog dijela gdje živi sa ženom, djecom, može prijeći u svoju radnu sobu koja je već samo u selamluku i da radi, prima gosta, ugovara poslove i sve drugo u miru, jer je taj prvi dio ili selamluk potpuno namijenjen za neki polujavni, neki poslovni dio kuće, odnosno života. ويشهد الطابق العلوي حيث المطبخ والغرف للنوم المليئة بأنواع مختلفة من الزخارف والمطرزات والصناعات اليدوية التقليدية على الحياة الفخمة للطبقة العليا في البوسنة والهرسك في قرون مضت. بعد الانتهاء من التصوير، أراد مصطفى مدير المتحف أن يعيد إلينا شيئاً من جو ذلك الزمان، وأن يذكر مشاهدينا بالكرم والضيافة عند البوسنيين القدامى والجداد. يعد بيت سفرزا من أشهر الرموز للعمارة البوسنية في العهد العثماني، وشاهداً على الثقافة السكنية غريزة في سراييفو في تلك الحقبة من الزمن. أما بعد تحويله إلى المتحف فصار مقصداً للسياح محليين وأجانب يرون فيه انسجاماً ساحراً بين الإنسان وبيئته.